السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نتعلموا شي حاجة على les sélecteurs، ال basiques ديالهم. حتى من بعد ندير فيديو اخر ندير فيه داكشي اللي avancé شويه. Donc عندنا انواع ديال les sélecteurs، وحنا غادي نهضروا دابا على les balises. كما لاحظتوا هنايا، بغيتكم تشوفوا هذا الكود ديال HTML، شوية بدلتو باش نزيدو نوضحوا هادشي ديال selectors. عندنا ال div، هادي هي، ها هي هادي ال div، هادي هي هادي، صافي. ال div هادي فوسطها ال H1 وهاد ال paragraphe هذا. شنو عاوتاني؟ زدت سميتو واحد اخر، عاوتاني زدت هاد ال article، هاد ال H2 وهاد ال paragraphe هادي هنايا، درتهم في هاد ال article هذا. عندنا هنايا هاد ال H2 وعندنا هاد، هما هادو ولاو article، ياك؟ وعاوتاني زدت section، هاد الثالث هذا. Donc هاد section هي هاد الثالث هذا هما، واخر حاجة هي هاد ال footer هذا، هي هذا، هو هذا بوحدو، هو ال footer. Donc زدت هاد les balises باش نشوف نفهمو شوية les sélecteurs. نبداو ان شاء الله. المهم هنايا كما خلينا اخر مرة، عطينا ال H1، درنا ليه bleu، هذا بحال اخر فيديو، هادشي باين. دابا مثلا هاد ال paragraphe هذا بغيت نموديفيه بوحدو بلا ما نموديفي هاد ال paragraphe هذا. Donc خاصني ندير شي حاجه، مثلا هاد ال paragraphe هذا بغيت نردو italique غير هو بوحدو، كي غادي ندير؟ دابا عندنا هنايا هاد ال paragraphe هذا، واذا جينا ال code HTML، اش خاصني نشوف هنايا؟ ها هو. واذا جيت ودرت هي paragraphe بوحدو، مثلا نديرو test، غنجي هنايا وغندير ليه font، نردو italique، font، راه شديت la balise ديالو، ها هو font style، وغندير ليه italique ونشوف واش غيطرا حين نشد غير هو بوحدو. كنلاحظوا بان هذا ال paragraphe ولا italique، وهذا ال paragraphe ولا italique، وهذا حتى هو ولا italique، حتى هو ولا italique. Donc ما مسلكاش هاد القضية هادي. Donc كاع les paragraphes اللي عندي هنا ولا italique. علاش؟ حيت درت هي p. ولكن واذا بغيت مثلا نفيزير على هذا الاول، اول حاجة غنشوف هذا ال paragraphe هذا شمن واش داخل ديال شي balise واحدة اخرى، وكنلاحظوا بان balise div وسطها ال H1 وسطها ال p. كنجي لهنا كنشد هاد italique هادي، حيدها من هنا، sauvegarder، وغادي نجي غير تحت، المهم في اي بلاصة في هذا، ولكن من الاحسن يكون داكشي organisé ديما. مثلا هاد div هادي دير les modifications ديالك في بلاصة مجموعه، باش حين تبغي ترجع عاوتاني تعاود موديفيها يكون داكشي organisé، باش دغيا موديفيها ما تبقاش تقلب عليها. المهم كنديرو هنا div اللي هي كما شفنا في HTML، ها هي، وهاد div وسطها p، نديرو هنايا espace p لو، غنديرو هاد style هذا italique، وغادي نلاحظو ها هي. Donc هاد paragraphe استهدفتو بوحدو، درت ليه ال font italique. باش يزيد يبان غنديرو مثلا font weight اللي هو ال bold اللي 500. ممكن يقدر هاد 600، 600، عاد بان الفرق. Donc 500 على حساب ال font family. هانتوما لاحظتوا بانني استهدفت هذا، عطيتو italique وعطيتو font weight. دابا كاينه الطريقة هذه، كنشدو div وداكشي اللي في وسطها، مثلا نحيدو هاد ال div هادي. كاينه واحد الطريقة اخرى، مثلا بغيت عاوتاني نستهدف هذا، ولكن ما عنديش هاد ال paragraphe، ماشي في وسط، ما كاينش، ما في وسط شي حاجة ما كاينش. مثلا هنايا كتجي كتقلب ما كايناش هاد ال div، مثلا نحيدوها، عندنا غير هكا. غتجي مثلا هنا وغندير H1 plus p. Donc اش كتعني هاد plus p؟ H1 وشنو اللي موراه، فهمتيني؟ H1 وشنو اللي تحتها بالضبط، فهمتي؟ غنديرو مثلا هنا sauf هاي. Donc اش كيجي؟ هاد H1 plus p كيجي هنايا كيقلب على ال H1، هي ال H1، وغادي يمشي ل p اللي موراها، غادي يعطيها هذاك style اللي درنا ليه حنايا اللي هو هذا. Donc كيلقى بانها H1 موراها p. باش مثلا نتيستيو، غادي نجيو هنايا ونعطيو واحد lien ما نديرو فيه والو، هاد la balise وحيدو. لاحظتوها؟ حيد style حيت ال H1 ماشي موراه p، تحيد داك style. Donc هذا تيستينا به، نحيده باش تزيدو تفهموا. Donc كاينه هادي H1 plus p، لان اي حاجه مورا ال H1 فيها p. ممكن مثلا نردو هذا H1 حتى هو، sauvegarder. ها شتي كيتبدل. Donc اي H1 موراها p في ال fichier HTML غيتبدل، اي H1، ماشي ضروري غير وحده، اي H1. ولكن انت غادي تولي تعرف كيفاش تخدم هذا باش ما يخسرولكش ال fichier ديالك، كيفاش تخدم هاد les sélecteurs باش يخسرولك ال fichier ديالك، واصلا كتستعملها في الوقت المناسب. مثلا حتى كتبغي غير واحد ال H1 اللي تحت واحد ال p كتستهدفها، كدير سميتو، كدير هاد plus. Donc عرفنا ديال div، هي div اللي بحال تقول div اللي كتحتوي على p، هي اللي غادي نديرو ليها هاد style هادي. Donc نرجعو هنايا ديك div ديالنا. Sauvegarder. Donc احنا فهمنا هاد الجوج ديال انواع ديال les sélecteurs. نديرو واحد النوع واحد اخر، مثلا غادي عندنا هذا ال H1 وال H2 وال H3، بثلاثه بيهم عندهم شي حاجه مشتركه، حاجه مشتركه. الحاجه مشتركه شنو نديرو لهم مشتركه؟ راه نديرو ليهم مثلا نديرو لهم ال font size. ما بقيناش بغيناهم كل واحد وسميتو، كل واحد وشحال كبير هذا، غندير لهم نفس الحجم. Donc غنجي لهنا غندير H1، غنحيدو بعدا من هنايا مثلا هاد ال font size، غنحيد هذا ما دايرش ال H2 ما دايرليش. Donc هنايا font size، وغنجي لهنا ندير H1 virgule H2 virgule H3، ونحلو هنا ونديرو font size ونعطيوهم ماشي بعدا sauvegarder باش تشوفوا شنو وقع. ها هما لاحظوا بان ال H1 par défaut كيكون كبر من ال H2، وال H2 par défaut اكبر من ال H3. وغنجيو هنايا ونديرو لهم مثلا 40 pixels وغاديرو sauvegarder. هانتوما كتشوفوا بانه الحجم ديالهم كله ثلاثه بهم نفس الحجم، كلهم شدوا 40 pixels. درتهم بحال هكا H1 virgule H2 virgule H3، وكدير هذا. مثلا عندك des éléments اللي خاصهم يكونوا عندهم نفس style، هكا كتجمعهم، كدير هاد ال virgule هادي وكتعطيهم style اللي بغيتي. مثلا واحد فيهم مثلا نعتبروا ال H2، H2 ما بغيناش يبقى عنده ديك 40 pixels. كنجي هنايا وكندير مثلا، ما بغيتش تنادم معاك الحال، مثلا عندك بزاف ديال les styles هنايا، عندك اللون، عندك ال width، عندك ال height، عندك هذا، ولكن انت بغي هاد ال font هادي ما بغيتيهاش تبقى في ال H2. كتجي كتكري واحد ال H2 جديد هنايا، font size، ونعطيو 20 pixels. اذا لاحظتوا ها هو تبدل، واخا عندنا هنايا، ولكن حين درتو من بعد تبدل. اي باش حاجه تفهموها ان في ال CSS هذيك cascading CSS، واذا درت شي style هنا وجيت من موراه ودرت نفس l'élément، درت style واحد اخر، غيت écraser هذا الاول، ما غاديش يعتبر هذا الاول صحيح، صافي غادي يخدم بهذا الجديد. هذا الشيء اللي كاين بالنسبه les sélecteurs، ال basiques ديالهم، ماشي شي حاجه كثيره، ولكن غنديرو فيديو جديد ديال les sélecteurs، شي حاجه avancée. هذا باش تعرفوا، هادو تقريبا اغلبية غتخدموا فيهم، واحد 70% ولا 80% ديال هذاك الشيء اللي avancé كتحتاجو قليل قليل، ولكن هادو تقريبا غتخدم بهم شي 70 حتى 80% ديال style ديالك. هاد div p، عندك هادي بوحدها، وعندك هادو اللي سميتو هادو اللي H1 virgule H2 virgule H3 باش كتعطيو font size، وعندك ديك اللي شفنا دابا ديال مثلا نديرو هنايا H2 plus P، ندير ضروري espace، غيمشي ليا اي بلاصة فيها H2 plus P، وغادي نعطيو مثلا font size ديال 29 باش يبان. ها هو عندك هذا. كنتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.